هسه الارقام كلن حرق وحك عدلتهن، يعني هذني كان الارقام مو بارزات، عدلتهن، صعدت، يعني خليتهن يبرزن لي فوق الكتابة والهذه كلها رتبتها. هسه بعد النوب شنو وراي؟ معجنة. من راح امعجنهن اسد الزروف واواريكم. هسه انا راح ابدي ذني شوف هاي نغمضهن، خاف واحدة ما غميجة مخسوفة. فذن الارقام مثل النقطة، يعني ما اخلي بيها خسفات او حاجات او رقم مو عدل، ارتبهن مثل ما كان الشركة. من اكمل سمكرة راح اوريكم. الارقام جاني تعبانة كلش، الصدر مالتي كلش تعبان، حركته قاعد احوك، يعني من بعد ما اكمل حك نبغى صفية دقدقة على الشيمانة، ورا ما دقدقة على الشيمانة نبغى معجنة مثلا نسد الزروف. مثلا هسه هذا بي زروف 4، احنا نلغي 2 من عندنا هذني الفوق، هاي وحدة وهاي الثانية، ذني 2 زروف الغيهم، خلي بس الزروف مالت بالوسط على مود يشد بهن التانك. هسه ذني تقريبا صفيتهن، يعني حكيتهن حك نظيف. هسه النوب نجيب الشيلمانة حتى دقدق شاكوشي وسماناتي وهاي، يعني هاي الشغلات اللي استخدمها للسمكرة تعديل. هاي ذيك من ورا مثلا هسه اذا تشوفون كل شوي بالقوة، بعدين شوي الارقام طامسات، شوي اغمقهن ادقن. عندي هاي سبانة مكسورة، يعني انا بكاسرهن بين 2 سبانات. هاي عندي شوف هاي سبانة انا عندنا هاي كاسرها على مود السمكرة، هاي وحدة وهاي وحدة، هاي مثلا النقطة هاي بهذا المكان النقطة اوضحها، ومن هنا بهاي الجهة الحافة هذه اغمق بها الارقام. اذا رقم غميق بهاي بالكبير، واذا رقم رفيع بهاي، مثلا الكتابة ضعيفة، هاي كلمة العراق حمل. هسه هذا الرقم الأول خلصته، يعني الكتابة خليتها بارزة عدلة وحلوة بعد ما حكيته وحركته وحكيته. النوب بديت هاي الكتابة، الارقام طلعت لي برا بارزة، دقيتها من ورا من هنا ومن هنا طلعن. هسه صارن حلوات. هسه الرقم الثاني راح، هذا كمل. شوف هسه، لاحظوا لي هذا الرقم الثاني، شوف هسه هذا ارقامه ممسوحة طامسة. انا راح ادقها منها من ورا، مثل هسه هذا صفر، من ادقه هذا الصفر بالعربي كتابة. شوف حتى هسه هذا اذا تلاحظون الواحد مطعج، هذا راح اصفيه من هنا، ادقه من هنا بالاسبانة بحيث يطلع صافي. من اكمل هم اوريكم التصوير. هاي مراحل سمكرة رقم 8. هذا خرجت الرقم وبعدين احكه معجنه وصبغه الكترونات. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله. هذا الرقم الاول حكيته كان حار حيل، هسه برد. هسه مرة ثانية. هاي وارجع على الرقم الثاني.